السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سورہ نساء آیت 8 سے شروع ہونا نا آج وہ بات کا نصف گھنٹہ جو ہے اس میں سوال و جواب کا بھی رکھنا ہے۔ آپ کے پاس بھی ہیں شاید ایک دو سوال کرنے والے، اور علاوہ ازیں باہر سے اگر کوئی آئے ہوں یا یہاں سے کوئی دو سوال اٹھانا چاہیں تو اس لیے یاد کرا دینا 5 منٹ پہلے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه وكثر نصیبا مفروضا۔ سورة النساء الآية 8۔ مردوں کے لیے بھی حصہ ہے، يترجم حضرته ایک معین حصہ ہے، نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، جو کچھ اس کے والدین یا اقربون نے اقربا نے چھوڑا ہو۔ وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، اور عورتوں کے لیے بھی ایک حصہ ہے جو ان کے والدین یا ان کے اقربا نے چھوڑا ہو، قل من ہو اور کثر، خواہ وہ تھوڑا ہو خواہ وہ زیادہ ہو۔ نصیب مفروضہ، ایک ایسا حصہ ہے جو فرض ہے کہ ان کو ادا کیا جائے۔ نصيبا مفروضا لا يتعلق الموضوع بالقليل أو الكثير، وإنما بكونه فرضا يجب أداؤه وإعطاء هؤلاء حقهم، ويجب على الجميع العمل بأحكام الميراث۔ 8ویں آیت ہے۔ اس سے پہلے جو آیت گزری ہے وہ پڑھ کے سنائیں نا۔ یہ ہے هذه الآية هي 8 من سورة النساء، أما الآية السابقة فهي وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا۔ یہاں یتامہ کے مضمون کی بحث سے أما في الآية التالية التي نحن بصدد تفسيرها فقد انتقل الموضوع من اليتامى إلى الأفراد الآخرين من المجتمع الذين يموت آباؤهم أو أقرباؤهم، ولكن بما أنهم ليسوا صغارا فلا يعدون من اليتامى، لذلك جاء ذكرهم منفصلا، ولكن الموضوع الأساسي هو نفسه، وعليه فإن هذه الآية ترتبط بالآية السابقة ارتباطا وثيقا. فلقد قال الله تعالى في هذه الآية أن كل شخص رجلا كان أو امرأة ينال ميراثا من والديه وذويه وفق ما فرض الله تعالى وحدده. اور اقربا کا بھی ورثہ پائے گا۔ سوف أتكلم لاحقا لماذا ذكر ميراث الآباء منفصلا عن ميراث الأقارب، ولكن قبل ذلك أوضح لكم معنى النصيب من خلال كتب اللغة والتفاسير۔ نصیب کا پہلے معنی بتاتا ہوں، نصیب کیا چیز ہے۔ اول تو نصب کرنا، جیسے کہ ہم کہتے ہیں جھنڈا نصب کر دیا، عربی میں نصب كما يقال في لغتنا نصب علما هو المعنى نفسه لهذه الكلمة بالعربية أيضا، أي رفع وأقام أو أبرز للعالم مرتبة شيء وعظمته۔ نصب فلان لفلان آدھا ہو، اس نے کسی سے دشمنی دل نصب لفلان العداء، أظهر له عداوته أو قصد بها أو رسخ في قلبه شيئا۔
ونستخدم لفظ نصب بهذه المعاني نفسها باللغة الأردية. देखा नीचे रखा, यहाँ नसबा नहीं बल्कि नसबा है। नसबा के बाब में इसका मतलब है खड़ा ऊंचा नहीं किया बल्कि नीचे रखा। अनसबहु जाल लहु नसीबन, أنصبه جعل له نصيبا، وهذا ما يتعلق بموضوعنا، أي جعل الله تعالى هذه الأنصبة وكل جزء منه يسمى بالنصيب. और हर हिस्सा नसीब कहलाता है। तनासबु शया तकासबू हो, उन्होंने कोई चीज़ تناصبوا الشيء تقاسموه، أي وزعوه فيما بينهم. وبما أن الميراث أيضا يوزع بين الورثة، فمن هذه الناحية أيضا جاء استخدام كلمة النصيب مناسبا جدا. النصب بناء أو أثر تذكاري. النصيب الحظ أو الطالع. النصيب الحصة من كل شيء أو الحظ، أي ذلك الجزء من الميراث الذي يعطى أحدا قل أو كثر. وبهذا المعنى يقال هذا نصيبي، وبهذه المعاني نفسها يستخدم لفظ النصيب في اللغة الأردية والبنجابية أيضا، وعليه فقد دخلت هذه الكلمة في لغتنا بجميع معانيها. हमारी जुबानों में बिल्कुल अरबी की तरह हर पहलू से राह पा गया है और मुस्तमल हो चुका है। तफसीर बहर मुहीत में लिखा है, मजूरी कहते हैं कि अहले यूनान सारा। ورد في تفسير البحر المحيط قال المروزي: كان أهل اليونان يعطون جميع المال للبنات، لأن الرجل لا يعجز عن الكسب والمرأة تعجز، وكانت العرب لا تعطي البنات شيئا، فرد الله على الفريقين. أرى أن هذا الموضوع لا علاقة له بنزول هذه الآية، فالقرآن الكريم لا يتحدث عما كان يفعله أهل اليونان. أما ما قدمه القرآن الكريم من أحكام الميراث فإنها معقولة ومنطقية كما سيتضح مما كتبه المصلح الموعود رضي الله عنه. فلا نجد في غير القرآن الكريم مثل هذا التعليم التفصيلي الذي يحيط بجميع جوانب الموضوع بشكل متناسب ورائع. صحيح أن تقاليد كثيرة كانت سائدة في شعوب مختلفة، إلا أن كل تقليد كان يحمل جانبا من التعسف والظلم. كان أهل اليونان قد أعطوا كل شيء للبنات، وبعض الأديان الأخرى قد أعطت كل شيء للرجال ولم تعطي البنات شيئا. وسيأتي ذكر تعليم اليهود لاحقا، ويتضح من خلال الاطلاع عليه أن البنت عندهم ترث عندما لا يكون لها أخ وإلا فتحرم. وهكذا نجد في كل ديانة تعليما يتعلق بالميراث، ولكنه ناقص أو منحاز إلى جانب دون آخر. وفي بعض الأديان لا يعطى أحد شيئا ويترك الأمر على ما هو معروف بحكم التقاليد السائدة. तफसीर कासमी में इस आयत की वजह नुज़ूल की ये बयान की है कि गोया अरबों के रिवाज के हवाले से है। ذكر في تفسير القاسمي سبب نزول هذه الآية، وهو يتعلق بعادات العرب بأنهم كانوا لا يورثون النساء والأطفال، ويقولون لا يرث إلا من طاعن بالرماح وذاد عن الحوزة وحاز الغنيمة. हज़रत इब्न अब्बास का एक कौल बयान किया गया, فإن العرب لم يحرموا النساء فقط من الإرث بل حرموا الأولاد أيضا. وقد ذكر الإمام الرازي في تفسيره سبب نزول هذه الآية. हज़रत इब्न अब्बास का जो कौल बयान किया गया है قال ابن عباس: إن أوس بن ثابت الأنصاري توفي عن 3 بنات وامرأة، لو كان قد مات في غزوة بدر لقيل عنه أنه شهيد. فكلمة توفي توحي أنه مات ميتة طبيعية في الفترة التي كانت هذه السورة تنزل فيها. فجاء رجلان من بني عمه وهما وصيان له، والوصي في ذلك الوقت هو الذي كان سيرث أمواله حسب التقاليد السائدة. अपने मरहूम के
तमाम माल पर कब्जा कर लिया और ना बेवा के लिए कुछ छोड़ा ना बच्चियों के लिए। يقال لهما سويد وعرفجة وأخذا ماله. فجاءت امرأة أوس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكرت القصة، وذكرت أن الوصيين لم يدفعا إليها ولا إلى بناته شيئا من المال. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ارجعي إلى بيتك حتى أنظر ما يحدث الله في أمرك. فنزلت على النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآية: अल्लाह ताला तेरे बारे में क्या फैसला फरमाता है, इस बात का इंतज़ार कर, घर जाके देख। तब रसूल सल्लम पर यह आयत नाजिल हुई है। इस आयत के नज़ूल को इस रवायत ने لقد حصرت هذه الرواية معاني الآية في نطاق ضيق جدا، وأرى أن تعليق رودويل على هذه الآية أقرب إلى العقل والمنطق. रॉडवेल इसी बहस में ये सवाल उठाता है, कहता है ये जो يثير رودويل في هذا السياق سؤالا يقول: اسم المرأة في الرواية المذكورة لبيان سبب نزول هذه الآية يختلف في 6 روايات أخرى مشابهة لها، أي أن تلك المرأة التي توفي عنها زوجها يختلف اسمها في الروايات ال6. ففي الرواية الأولى اسم، وفي الثانية اسم آخر، وفي الثالثة اسم آخر، وهكذا. فقد تعددت أسماء امرأة واحدة، مما يؤدي بنا إلى أن نعتبر هذه الروايات غير صحيحة لسبب الاختلاف في الاسم، أو ربما هناك إمكانية أخرى، وهي أنه لسبب الحروب لربما كانت هناك نساء أخريات أيضا قد تعرضن لهذا الوضع نفسه، وفقد كثير من الأولاد آباءهم. It is however probable that these and similar laws relative to inheritances were given at a time when many heads of families had fallen at Uhud in battle. तो बहुत माकूल बात है इसकी, अक्सर ये मुतवाज़िन बात ही पेश करता है रॉडवेल। يبدو أنه يتحدث بكلام معقول بأنه لا يمكننا تحديد معنى الآية لسبب رواية واحدة، لأنه لسبب الاختلاف في الروايات المتعددة لن يؤبه لإحداها. على الأغلب قد حدثت أحداث شتى مماثلة، لأن هذه الآية نزلت في زمن غزوة أحد عندما كثر عدد الشهداء، ولعل هناك عددا لا بأس به منهم ممن كانت لهم البنات فقط وليس لهم أولاد من الذكور. فإن هذه الآية قد نزلت وفق الأوضاع والظروف من أجل إقامة حقوق المحرومين منها، ثم كان مقدرا أن يصبح هذا الحكم أصلا تعمل به الأمة كلها في المستقبل. فإن قول رودويل من بين آراء المفسرين هو أكثر وزنا وأكثر معقولية، ويحمل أدلة داخلية على صحته. ولقد تناول ابن كثير أيضا تلك الرواية التي ذكرته آنفا، والتي كتب رودويل تعليقا عليها بأن هذه الرواية قد وردت ب6 أسماء مختلفة، فلا بد أن تكون قد حصلت أحداث عدة مماثلة، فأنزل الله تعالى حكما لمعالجة مثل هذه الحالة. أي لم تذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم امرأة واحدة فقط فقال لها اذهبي وانتظري، بل قد حدث مثل هذه الحالة على نطاق واسع، وكانت تقتضي نزول حكم لمعالجتها، فنزلت هذه الآية. حضرت مسلم माउद ने इस आयत के ज़िमन में ये सवाल उठा, ये बात لقد ذكر المصلح الموعود أهمية هذه الآية فقال: إن هذه الآية تتعلق بالورثة. تقول هذه الآية بخصوص تركة المتوفى قليلة كانت أو كثيرة أن أبناءه وبناته يرثونه، سواء أكانت تركته عبارة عن وصية أم ميراث. कुरान करीम की इस आयत में इस बात का जिक्र नहीं कि वसीयत لا تذكر هذه الآية حجم أموال الوصية التي يقوم بها المرء للدنيا، بل ذكر هنا أن كل ما تركه المتوفى فهو لورثائه قل أو كثر. إن موضوع القليل أو الكثير يقع على جانب كبير من الأهمية في هذا السياق، وسأتناوله لاحقا. लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून वलिन्निसाए नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून मिम्मा क़ल्ल मिन्हु व कसुर नसीबुम मफ़रूज़ा। मर्दों के लिए
एक मुअय्यन हिस्सा है। أي للرجال جزء معين مما ترك الوالدان ومما ترك الأقربون، فإذا ترك الوالدان ورثهما البنون والبنات، فكيف تنتقل تركة الوالدين إلى الأقربين حتى يرثهم بعد ذلك أولاد المتوفى؟ तो इनका हिस्सा अक़रबान को कैसे मिलेगा? फिर सवाल तो ये पैदा होता है कि एक माँ बाप मरते हैं, وذلك لأن هناك أمرا واضحا وقطعيا أن ميراث الوالدين يوزع على البنين والبنات، فكيف للأقربين أن يرثوا هذا الميراث إذن؟ इनके मरने पर वो कैसे वारिस बन जाएंगे? अक़रबान से मुराद ये ली जाए कि तमाम अक़रबान हिस्सा पाएंगे। إن قيل أن جميع الأقارب سيرثون جزءا معينا مما ترك المتوفى، فلا نجد مجالا لذلك، لأن تركة المتوفى توزع على بنيه وبناته بنسبة سهمين للذكر وسهم للأنثى، فلا يبقى هناك شيء حتى يناله الأقارب. उनके किसी हिस्से की गुंजाइश बाकी दिखाई नहीं देती। इसलिए वल अक़रबून से जो मैं माना यहाँ समझता हूँ, जो इसमें मंसूख है शायद का, لذا فما أفهمه من معنى الأقربون هنا هو أن هذا الأمر جعل عنوانا لقوانين الميراث الإسلامية وقاعدة أساسية لها. تقول الآية: फरमाती है लिर्रिजाल नसीबु मिम्मा तरकल वालिदान, अव्वल हक للرجال نصيب مما ترك الوالدان، أي أن للأولاد الحق الأول على آبائهم. لماذا؟ لأن الوالدين مسؤولان عن تربيتهم والإنفاق عليهم وتنميتهم، فقد حمل الله تعالى الوالدين هذه المسؤولية. فإن الحق الواجب على الوالدين لتربية الطفل ينعكس في الحقيقة على قانون الميراث أيضا. فهناك حقوق الأولاد على آبائهم، ومن مسؤوليات الوالدين أن يربوا أولادهم وينفقوا عليهم، فبما أن الآباء يموتون أولا ويعيش بعدهم البنون والبنات عموما، فحسب هذا القانون ذكر أولا أولئك الأطفال الذين يموت آباؤهم. ثم إذا توفي البنون والبنات في حياة الوالدين فإنهم أيضا ينالون نصيبا، وذكرهم القرآن الكريم لاحقا وسلط الضوء على هذا الأمر مفصلا. فأول المستحقين هم الآباء أو الأولاد، ويفهم فيما يخص الوالدين أنهم كانوا مسؤولين عن رعاية أولادهم وتربيتهم، وعند وفاتهم تنتقل هذه المسؤوليات إلى الآخرين. إذا كان الآباء على قيد الحياة فلا يكون لهم أي حق على الأقرباء، ولكن القرآن الكريم يقدم هذا التعليم ويحث على مواساة الأقرباء، ويقول: عليكم بالإحسان إلى الأقرباء والاهتمام بهم. لو كان هناك زوجان ولهما أولاد أيضا فلا يجبرهم أي قانون على أن يعطوا شيئا لأقاربهم إلا أن يفعلوا ذلك من الناحية الأخلاقية، فليسوا مسؤولين عن بذل شيء على أحد غير أولادهما الذين تقع عليهم مسؤولية تربيتهم. وهذا الأمر هو الأصل المتبع في قانون الميراث، وإذا فهمتم الآيات الأخرى على ضوء هذا الأصل فلن تجدوا أي إبهام. وحيثما تناسيتم هذا الأصل تعرضتم لأصول الفقهاء العجيبة والغريبة التي فرعوها وجاءوا باستدلالات غريبة، حيث لم يستطع الخبراء في قانون الميراث الخروج من تعقيداتهم التي تؤدي أحيانا إلى إعطاء الأقارب نصيبا أكثر بكثير من الذرية الصلبية للشخص المتوفى، ولا سيما إذا كانوا بنات. فقد ابتعدوا عن روح القضية عندما اعتبروا آراء الناس قوانين للوراثة. لا شك أنها كانت مستخرجة من الآيات القرآنية، ولكنها لا تعتبر هي الأصل، بل هي نتاج فكرهم.
ثم بنيت الآراء لاحقا على تلك الآراء الفكرية، فبعد الأمر عن الأصل الصحيح، ولم تتم مراعاة هذا الأصل الذي يبين فلسفة قانون الميراث، وهي أن الذين جعلتم مسؤولين عن تربيتهم والإنفاق عليهم سيرثون بعد وفاتكم أموالكم التي كنتم تبذلونها عليهم في حياتكم. هذه نتيجة طبيعية ومنطقية. كذلك إذا متم أنتم فسيرثكم من كانوا ينفقون أموالهم على تربيتكم أي الوالدان، وهكذا سترد إليهم تلك الأموال المتروكة. وهذه هي الروح التي تجب مراعاتها كأصل مرشد عند حل إشكالات في تقسيم الميراث. لو كان نور هذه الآية معكم أو لو كان هذا السراج بيدكم لكنتم في مأمن من العثار، ولكنكم إذا بدأتم سفركم هذا بدون هذا النور فلا بد أن تواجهوا عراقيل وعثرات، وستدخلون في بعض وحل المفاهيم العويصة ولن تتمكنوا من الخروج منها. وبالمناسبة يجب العمل من هذا المنطلق على الفقه الأحمدي، لأن هناك جوانب كثيرة حيث يكتب إلي الناس عنها، وهناك جوانب أخرى أفكر فيها وأرى أنه قد تم فيها اتباع بعض الفقهاء الذين فرضوا على أنفسهم مصطلحات ذو الفرائض وذو الأرحام وذو الفلان، حيث لم يستطع جميع الفقهاء الخروج من هذه الدائرة، ثم اتبعوا المصطلحات الفقهية الفرعية الأخرى حتى بعدوا عن الأصل قاصدين نشر هذا التراث في العالم كله. لقد فقدت روح القرآن الحقيقية من هذه المسائل ولم يبقى إلا البحوث الجافة. لذلك يجب التخلي عن هذه الروح وجعل الروح القرآنية التي هي مطابقة للفطرة الصحيحة قاعدة أساسية وأصلا معولا عليه. ثم إذا كانت هناك آيات تجدون معانيها غامضة فإنها من المتشابهات التي يجب فهمها في ضوء المحكمات، والآية التي نحن بصددها هي الآية المحكمة الأولى، وهي بمنزلة عنوان لموضوع الميراث كله. محکمات ہیں، بس اول محکم اس مضمون میں یہ آیت ہے جو عنوان بن رہی ہے ورثے کا، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون. بس اقربون کا حصہ پھر کیسے ملے گا؟ اقربون کو ذکر کیوں آیا ہے؟ للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. لماذا ذكر الأقربون هنا؟ عندما يموت الوالدان يرثهما أولادهما من الذكور والإناث، فكيف يرثون الأقربين أيضا؟ هذا الموضوع يتعلق باليتامى، أي يتعلق مباشرة بما تقدم وتنطبق عليه هذه الآية. يحدث أحيانا أن المتوفى لا يترك لأولاده شيئا يذكر يسمنهم أو يغنيهم من جوع. وہ اگر جائیداد چھوڑتا بھی ہے بچوں کے لیے تو بہت معمولی ہوتی ہے، وہ اس قابل نہیں ہوتی کہ ان کی دیکھ بھال کے لیے کافی ہو سکے. ایک مزدور ہے جو مزدور على سبيل المثال إذا كان أحد يكسب يوميا قوت يومه ويعيل عائلته به، فعند موته ينقطع المردود اليومي الذي كان يكفل به أولاده، فلما مات هذا الشخص لم يبق في بيته إلا بعض الثياب أو أثاث البيت، ولكن أن لهذه الأشياء أن تكفي لتغطية نفقات هذه العائلة. گھر کے سامان چھوٹے موٹے یہ ان کی کفالت کیسے کر سکتے ہیں؟ ایسی صورت میں اقربا میں سے جو قریب تر ہیں، اور یہاں وہ اقربا مراد ہیں کہ جب اولاد نہ ہو، ماں باپ نہ ہو، تو جو حصہ پاتے. وفي هذه الحالة إن أقرباءهم الذين يرثون الوالدين إذا لم تكن لهما ذرية هم الذين يعدون مشرفين وأولياء ومسؤولين عن تأمين نفقات مثل هؤلاء المعوزين من الأولاد. فإن القرآن الكريم يهدف إلى تحقق معاملة الإحسان من كلا الطرفين. روزمرہ کی زندگی میں بعض غریبوں کو، غریب بچوں کی دیکھ بھال کے لیے، فلو تحمل أقارب الأولاد الفقراء مسؤولية رعايتهم وهم عادة إخوة الميت أو أخواله وغيرهم، ماموں وغیرہ ہوں گے، وہ پھر ان کے مرنے پر فلا بد أن يرثوهم عند وفاتهم أيضا. هذه هي البوابة المركزية التي تفتحها هذه الآية، وهو ما يشير إليه لفظ والأقربون، أي أن هؤلاء الأولاد
سيرثون مما ترك الأقربون أيضا، أي أن الأولاد سيرثون هؤلاء الأقارب عندما يعيشون تحت كفالتهم، أي أنهم سيتوارثون بعضهم البعض عند وفاة أحدهما قبل الآخر. وبما أنهم ليسوا آباءهم لذلك استخدم تعبير الأقربون، أي يحلون محل الوالدين عند فقدهما، وذكر أن هؤلاء الأولاد سيرثون الأقربين أيضا بالشروط التي ذكرتها آنفا. तफसीली रोशनी भी डालता है या असूली रोशनी डालता है। वो अक़रबून यहाँ मुराद हैं। والآن يذكر القرآن الكريم بعد ذلك أنواع هؤلاء الورثة ويسلط ضوءا شاملا على قضيتهم. فمن يرث مما ترك الأقربون يرث وفق الأصل الثابت، وهو أن كل ذكر منهم يأخذ سهمين وكل أنثى تأخذ سهما واحدا. وهذا هو الأصل الذي تنبني عليه أحكام الميراث كلها، وحيثما كانت استثناءات ذكرت وجوهها وفصل فيها القرآن الكريم للتوضيح. قل منه أو كثر. لماذا كانت هناك حاجة إلى هذا القول؟ كان يكفي الأمر بتوزيع التركة وهو يشمل قليلا أو كثيرا، لأن الجميع سيرثون مما يتركه آباؤهم أو أقرباؤهم وفق حالتهم المادية. فإن كان الميت فقيرا كانت تركته أيضا مثل تركة الفقراء، وإن كان غنيا كانت تركته كتركة الأغنياء. فإن جزء الآية قل منه أو كثر يشير إلى موضوع معين، وإلا فلم تكن ثمة حاجة لورود تلك الكلمات. وإنه لموضوع هام لدرجة أن المجتمع الإسلامي تعرض للدمار نتيجة إعراضه عن هذا الجزء المذكور في تلك الكلمات. विरसे के मामले में तबाह हो चुका है। छोटा मोटा अगर हो घर का रोजमर्रा का सामान जिसकी हैसियत कोई न हो तो लड़कियां भी। إذا كانت التركة عبارة عن بعض الأشياء الصغيرة من أثاث البيت وغيرها فلا يعبأ بها أحد، وكل يأخذ نصيبه ذكورا وإناثا. ولكن إذا كان للمتوفى عقارات وأموال طائلة فإن الأسرة تضيق ذرعا في إعطاء الإناث شيئا، لأن ذلك يعني نقل ثروات الأسرة إلى أسرة أخرى حيث سيتملكها الآخرون من أسرة أخرى. ये जो खतरा है इसने अमलन इस्लामी दुनिया के अक्सर ममालिक में एक मुसीबत डाली हुई है। هذا الأمر عرض العالم الإسلامي لمصيبة عويصة، وإن لم تكن هذه الظاهرة الشائعة في العالم الإسلامي كله فعلى الأقل في الهند وباكستان قد اضطرب نظام الميراث والوصية كله نتيجة عدم انتباه الناس إلى هذا الأمر. إن الإقطاعيين يظلمون بناتهم من جانبين، أحدهما هو أن الأبناء يتقاسمون الميراث عند التوزيع ولا تجرؤ البنات على المطالبة بحقوقهن، وإذا طلبنا بشيء فسيتعرضن لضغوط كبيرة حتى يصل الأمر إلى القتل والفساد، لأن الأبناء يقولون إنها عقاراتنا وستبقى عندنا، ومن أنتم حتى تطالبونا بجزء منها. لا يتحملون أن يتدخل في عقاراتهم أو يقيم فيها أحد من أسرة أخرى زوجوا بنتهم فيها. هذا هو الأمر الذي لا يتحمله طبعه. कुरान करीम ने जो फरमाया मिम्मा क़ल्ल मिन्हु व कसुर, बहुत ही अहम इंतबाह है। فإن قول القرآن الكريم مما قل منه أو كثر ينبه إلى ألا تمتنعوا عن تنفيذ هذه الأوامر إذا كانت هناك كثرة في الأموال والعقارات، بل يجب أن تعلموا أنه أمر إلهي وهو فرض عليكم، وقد جعل هذا الجزء نصيبا مفروضا، فيجب ألا تفكروا في مخالفة هذا الأمر والانحراف عن هذا السبيل. مع الأسف قد انتشرت في الأحمديين أيضا في بعض المناطق مثل هذه العادات. لقد قال الخليفة الثالث رحمه الله مرة: إننا كنا نوجه النصائح إلى هؤلاء المخالفين لأوامر الله تعالى في السابق، ولكنني الآن أعلن الحرب ضدهم وأقول إن الذين يهضمون حقوق أخواتهم اللائي لا يرفعن أصواتهن فاعتبر صمتهن رضا منهن، بل الحق أن صمتهن ليس إلا خوفا، فمن يخالف هذه الأوامر بعد الآن فسيتم طرده من الجماعة.
بعد خطبة الخليفة الثالث رحمه الله أخذت كثير من الأحمديات بالمطالبة بنصيبهن في الميراث، ولا أزال أتلقى مثل هذه المطالبات، حيث تقول الأخوات إنه لا حول لنا ولا قوة ولا أحد يتكلم بلساننا، لأننا إذا تكلمنا فسنتعرض للمعاملة السيئة، وأقل شيء نتعرض له هو أن العائلة كلها ستعاملنا كالمنبوذين وترمينا في زاوية الخمول، ولا نستطيع أن نجرؤ على الكلام. فأقول لهن بأن الله تعالى قد أعطاكن هذا الحق، ولا بد أن تتحلين بالشجاعة لنيله، وذلك لأن صمتكن يؤدي إلى تقوية أيادي هؤلاء الظالمين، وهكذا سيكون لكن نصيب في الإثم الذي ارتكبوه، لأنهم بهذه الطريقة سيتشجعون على ارتكاب مثل هذه الجرائم مرة بعد أخرى. فعلى كل أحمدية وصبت حقوقها أن تهب وتراجع دار القضاء لنيل نصيبها المفروض من الله تعالى، دون مبالاة بما ستكون عليه ردة فعل الأسرة، لأنكن إذا خفتن وبقيتن صامتات فستخاف من تأتي بعدكن، ولن تجرؤ إحداكن على نيل هذا الحق المفروض. فبما أن الأحمديات في الماضي لم يستطعن نيل حقوقهن، ولا أزالوا على علم بأن بعض العائلات لا تبالي بهذا الأمر، ويستند المتأخرون إلى سيرة من كانوا قبلهم، لذلك فلا بد لنا الآن من الجهاد ضد هذا التصرف، ولا بد أن نعطي المرأة نصيبها المفروض، ولو أدى ذلك إلى طرد بعض العائلات القديمة أيضا من الجماعة، فلن نبالي بذلك، لأن طردها سيكون بركة لنا، لأننا سنطردهم محافظين على العمل بحكم الله ومؤيدين له، وسيملأ الله تعالى هذا الفراغ بفضله، فيجب عدم الاكتراث بأمرهم. وحيثما أرادت أي أخت ترك نصيبها من الميراث لإخوتها، فسنطبق عليها فتوى الخليفة الأول رضي الله عنه التي أفتى بها لأحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، الذي قال له بأن زوجتي قد أعفتني من أداء مهرها، وكان ذلك الصحابي هو الحكيم فضل الدين، وهو غير الحكيم فضل الدين البهيروي. يجب أن تؤدوا إليها حقها، ثم إذا ردت به إلى إخوتها فلترد كما شاءت. ولكن هناك خطرا، وهو أنكم قد لا تجدون أختا تقول بعد تسلمها نصيبها بأنني أرده الآن. अब इस ज़मन में एक और मसला भी उठ खड़ा होता है जो यहाँ ज़ेरे नज़र आना चाहिए। एक आदमी विरसे में जो कुछ لقد بدأ هنا الآن بحث جديد يجب التطرق إليه في هذا السياق، وهو إذا كان أحد قد انضم إلى نظام الوصية ثم نال نصيبا من الميراث، إلا أنه يهب هذا الجزء كله للورثة الآخرين بحجة أنه لا يحتاجه، فكيف سيتعامل مع وصيته عند موته؟ क्या मामला होगा? एक ऐसा केस मेरे सामने आया तो मैंने हदायत दी असूली कि आइंदा हरगिज़ इस बात को कबूल न किया जाए कि मैंने उसको दे दिया था। لقد عرضت علي مثل هذه القضية، فأمرت بألا يقبل في المستقبل مثل هذه الحجة من أحد بأنه قد وزع نصيبه على الورثة الآخرين. يحق لكل واحد أن يوزع نصيبه على من يشاء، ولكن قبل ذلك كان قد وعد الله تعالى بأنه سيقدم له العشرة من كل ما يملكه، فليس له أن يخالف هذا العهد الآن، لأن التركة لا توزع على الورثة إلا بعد أداء وصية أوصى بها أو دين، والجزء العاشر من نصيبه قرض في ذمته وقد عهد بأدائه ولا يحق له استرداده، فلن تقبل مثل هذه الوصية ما لم يؤدي ورثته هذا الجزء أيضا الذي كان واجبا عليه أداؤه عند تسلم نصيبه من الميراث وقبل توزيعه على الورثة. अगर वो अपना हिस्सा वसूल कर लेता, ऐसा ही मामला इंग्लिस्तान में भी पेश आया, बाहर भी पेश आते रहते हैं कि एक मुअय्यन केस मेरे सामने नहीं है, बहुत से हैं जो बाद में सामने आए। لقد حدث مثل هذا الأمر في بريطانيا أيضا، وتحدث في بلاد أخرى أيضا أحداث مشابهة، فلا أتكلم عن قضية خاصة، بل عرضت علي فيما بعد عدة قضايا مشابهة، إلا أننا أخضعناها للأصل الذي ذكرته آنفا. فالتخلي عن النصيب المفروض شيء، والإعراض عن أداء الحقوق شيء آخر، ويسمح بالتخلي عن النصيب إذا كان ذلك لا يؤثر في أداء الحقوق، إذ لا بد أن تؤدوا هذه الحقوق. ثم هناك جانب آخر وهو يتعلق بالزواج،
وقد أثرت قضية توزيع الميراث سلبيا في زواج بعض الفتيات أيضا، إذ إن هناك بعض الفتيات المنتميات إلى العائلات الإقطاعية ويملكن عقارات ضخمة، أي أن عائلتهن غنية تمتلك عقارات كثيرة، فإذا مات والدهن فسيرثن أراضي زراعية شاسعة، فلو تم تزويجهن في عائلات أخرى فستنتقل هذه العقارات إليها. وإن تم تزويجهن بناء على التقوى من دون النظر إلى النسب والمكانة الاجتماعية، فيمكن أن يتم تزويجهن من الناحية المالية ببعض الفقراء الذين تعتبرهم هذه العائلات الإقطاعية الكبيرة من العمال. أي أنهم يزدرونهم بهذا الاسم لأنه لا عقار لهم، ولذلك يضطرون ليأكلوا مما تكسب أيديهم. إن هذا لوصف ظالم، إذ يقولون نحن أصحاب العقارات ونأكل مما تدر علينا عقاراتنا، أما هؤلاء فيأكلون مما كسبت أيديهم. ولا يجيز الشرع ازدراء هؤلاء الذين يأكلون من كد اليمين. إن بعض أصحاب هذه العقارات عندما يأتون إلى هذه البلاد الغربية يسوقون سيارة أجرة ولا يخجلون من هذه المهنة، بل الحق أن كسب اليد رزق محترم ولا غبار على أكل ما يرثه الإنسان، ولكن الرزق المبارك هو ما يكسبه المرء ببذل الجهد. ولكن اعتبار هؤلاء الكاسبين من الأذلاء والظن أن من يرث عقارات هائلة يحظى بإكرام واحترام كبيرين لهو ظن خاطئ ولا يجيزه القرآن الكريم، بل يكرهه كراهة شديدة. إن هؤلاء الظالمين يطعنون في الذين ليس لهم إلا ما يكسبونه بكد يمينهم. ولقد أرسل إلي أحد الإخوة حديثا عن نوع الطعن الذي تعرض له، ولكنه في الحقيقة حديث يتناول جميع أنواع الطعن. كان هذا الأخ يقيم في المجتمع الذي يتبجح بتقاليده الخاصة ويزدري العمال وينظر إليهم باحتقار لأن تبرعاتهم قليلة، فلربما يطعنون فيهم لأن أحد هؤلاء العمال يعمل ببيع الخشب فجاء ب4 خشبات تبرعا منه، فلعل أهل ذلك المجتمع يقولون له وهذه هي التضحية المالية. ولو كان أحد ممن يشتغل بهذه الأعمال الصغيرة عين على جمع التبرعات فلربما كان يتعرض للطعن بأنه يأكل أموال التبرعات لكونه فقيرا، ولربما يقولون له أننا رأيناه لابسا لباسا نظيفا فلا بد أنه أكل من أموال التبرعات حتى وجد هذا اللباس. فإن مثل هذه الأمور تفتح احتمالات كثيرة للطعن. لقد كره القرآن الكريم كراهة شديدة أولئك الذين يطعنون في الفقراء والعمال لسبب فقرهم، لأنهم يمتهنون مهنا بسيطة ويأكلون مما تكسب أيديهم. كان في إنجلترا أيضا قبل سنين طويلة تعصب كبير في الفئة الإقطاعية تجاه هؤلاء الفقراء، فمن كان يرث الأراضي الشاسعة يعد من الفئة الإقطاعية الشريفة سواء أكان يملك هذه الأراضي أم لا، وذلك لأن معظمهم لم يكونوا يمتلكونها، إذ كان أكبر أولاد المتوفى يأخذ جميع الميراث ويمضي به، وهو الوحيد الذي كان يكسب ذلك اللقب الرفيع عندهم ويصبح هو الوارث الوحيد لميراث والده، وبذلك كان يحرم إخوته وأخواته الصغار. मगर वो इज्जत की जो है ना अना वो मौजूद थी, वो रस्सी जल गई पर बल न गया। مع كل ذلك إن الانتماء إلى تلك العائلة كان يجعلهم يتفخرون ويتبجحون، وبعد وفاة الوالدين كان الأولاد يظلون يتصرفون وكأنهم علية القوم، لأنهم مع كل ذلك كانوا يتمتعون بامتيازات شتى، ولعلهم بعد ذلك يكسبون أموالا وتصبح لهم بعض العقارات أيضا. هذه كانت تقاليدهم حتى أمس القريب، لذا فهذه اللعنة منتشرة في كل مكان من العالم، حيث يزدري الناس من يكسب قوته بيمينه ويتفاخرون بما يرثونه من آبائهم. ولقد أشار الله تعالى في قوله قل منه أو كثر أن قلة المال وكثرته لا ترفع من مكانة الإنسان أو تحطها، إنما الأهم هو أنه لو تدخلتم في قوانين الميراث التي حددها الله تعالى وما التزمتم الأمانة في توزيعه فستطردون من رحمة الله، لأن التزام أحكام الميراث فرض فلا بد من القيام به.
والجانب الثاني من هذا الموضوع أيضا يتعلق بحقوق الفتيات، وله علاقة بالأمر الأول، لأن أهل هؤلاء الفتيات يقولون: كيف سنعيش لو تزوجنا خارج العائلة؟ لأن عقاراتنا ستصار إلى صنع الأحذية ومصلحيها، وإلى الصاغة، وإلى فلان وفلان من الناس، في حين أن صانع الأحذية أو مصلحها ليس اسم العائلة، بل ربما كان أحد هؤلاء ينتمي إلى عائلة راجبوت. كذلك الصاغة يشتغلون بالذهب حتى يوصفون بالصاغة بهذه النسبة. إضافة إلى ذلك يشتغل الآن نجارا من كان في السابق يعرف بباتان، أي كان يدعى خان وصار الآن يعرف بالنجار. فإن هذه الأمور المصطنعة قد جعلت باطلا علامة لكرامة الإنسان، وهذا ما يحصل على صعيد الواقع. إذ قبل 3 أيام تلقيت خبرا مؤلما أن هناك فتاة نبيلة وخلوقة قد بلغت 30 عاما وهي لا تزال تنتظر زواجها، فكتب لي أهلها أن أبحث لهم عن عريس من عائلة إقطاعية مرموقة. أقول: لماذا من عائلة إقطاعية؟ لأن أفراد العائلة لن يقبلوا غيره. قالوا لي: أنا أبحث عن عريس لها من عائلة إقطاعية حتى يبقى أمر توزيع العقار فيما بين الإقطاعيين، وإذا كان العريس من غيرهم فلن يقبله أفراد العائلة. كما أبدوا هذه الرغبة أيضا أنه إذا كان العريس من عائلة أكثر عقارا من عائلتهم فهو الأنسب، لأنهم يظنون وكأن عقار العائلة لن يخرج من عائلتهم بهذه الطريقة. ولكن لم يزوجها أهلها، مع أن كثيرا من الشباب الجيدين قد تقدموا لها، إلا أن شرط الإقطاعية لم يتحقق فيهم. في مثل هذه الأوضاع يجب على الجماعة أن تستخدم حق الولاية، وأعطي الخليفة حق الولاية بهذا المعنى. فحيثما استخدم حق الولاية بطريقة غير شرعية واتخذت قرارات منافية لروح القرآن الكريم، أعطي حق الولاية لشخص آخر يحافظ على هذه الحقوق والمقاصد. أي يسقط حق الولاية إذا كان أحد يمارسه في غير محله، كي يستخدمه لغصب حقوق الآخرين ولاتخاذ القرارات المخالفة للأهداف المعينة لها، فإن ذلك يسقط عنه حق الولاية الذي يعود في هذه الحالة إلى نظام أقامه الله تعالى. وبهذا المعنى يصبح الخليفة وليا في الأوضاع المذكورة، إذ أعطاه الله تعالى الحق في أخذ القرار المناسب إذا رأى سوء استخدام حق الولاية وتضرر الناس بممارسة هذا الحق بطريقة غير سليمة. يجب أن ترسل مثل هذه القضايا إلى المركز قبل رفعها في دار القضاء، والأفضل أن تكون لجنة تضم عضوا من نظارة الإصلاح والإرشاد ومن الأمور العامة، ومعهم عضو أو عضوان من إحدى النظارات، أو يمكن أن يكون معهم أحد العلماء من خارج مؤسسة صدر أنجمن أحمدية، والأفضل أن يكون أحد هؤلاء الأعضاء محاميا. ثم إن الفتيات اللواتي يتعرضن لمثل هذه المعاملة المذكورة يرسلن عن أوضاعهن وما تعرضن له. مؤسسة صدر أنجمن أحمدية تضم شعبا وأقساما، كل واحد منها يسمى بالنظارة، مثل نظارة تعليم القرآن، نظارة الإصلاح والإرشاد، والنظارة العليا وغيرها. وعلى هذه اللجنة أن تساعدهن في حل مشاكلهن، وأن تمارس ضغوطا على عائلاتهن وتفهمها، وبالتالي تنقذ من الهلاك من يمكن إنقاذه. ثم إذا لم تنجح هذه اللجنة في إحراز أي نجاح في حل قضاياهن، فيجب أن تقف إلى جانبهن وتؤمن لهن محاميا في دار القضاء وترفع قضاياهن فيها. ثم إذا صدر حكم القضاء ضد تصرفات عائلتهن، فسيخرج من الجماعة من لا يطيع هذا الأمر مهما كانت مكانته الظاهرية في الجماعة، فلا يمكن أن يبقى مثل هؤلاء الناس جزءا من نظام الجماعة ونظام الخلافة. فاعلموا أن العصيان نوعان: فردي وهو بين الإنسان وربه وهو سيحاسبه، والآخر هو العصيان الجماعي، وفي هذه الحالة لا يحق للنظام غض البصر عنه ولا يسمح له به.
لذلك فإننا مضطرون إلى التصرف تجاه من يعصون هذا الأمر الأساس صريحا، ولا يمكن غض البصر عنهم باسم الرحمة، بل لا بد من اتخاذ الإجراءات اللازمة وفق ما يقتضيه القرآن الكريم فور علمنا به، وهي عبارة عن الإجراءات الانضباطية. ولا يهمنا بعد ذلك ما إذا كان مثل هؤلاء الناس يريدون البقاء في الجماعة أم لا، وهذا التطهير لا بد منه. ولم تتضرر الجماعة بشيء حيثما قمنا بهذا التنظيف وفق الأصول المذكورة، بل انتفعت بشكل غير عادي. وحيثما تم مثل هذا التطهير في الأمور المالية ازدادت نسبة التبرعات وبورك في أموال المضحين ماليا. وقد يحصل على الصعيد الفردي أن أحدا يتعرض للابتلاء لسبب امتناعه عن كسب الحرام ولا يجد سبيلا لتغطية مصاريفه فورا، فلا أتكلم عن مثل هذه الاستثناءات، بل أتكلم بشكل عام عن حالة أولئك الذين يمكن القول عنهم بشكل قاطع أنهم كانوا متورطين في أعمال غير مشروعة، فلما امتنعوا عنها تغيرت حياتهم وبورك في أموالهم. أما الاستثناءات القليلة فالله تعالى أعلم بأحوالهم، فلا نعرف ما الذي كان في نياتهم وفي تصرفاتهم وطريقتهم للعمل بالنصيحة الذي أدى بهم إلى هذا الابتلاء الطويل، أو لربما كان ذلك مجرد ابتلاء، فلو مروا بتلك الفترة العصيبة نالوا بركات عظيمة من الله تعالى. فإن على من يمر بمثل هذه الفترة من الابتلاء أن يتحلى بالصبر والشكر، وألا يجرح روح طاعته بقوله مرة بعد أخرى بأن الجماعة طلبت مني الامتناع عن هذا العمل فتعرضت للمصيبة. فعندما يكتب إلي مثل هؤلاء الناس أشعر وكأنهم يجعلونني مسؤولا عن كل هذه المصيبة. لماذا لا يقول هؤلاء بأن الله تعالى أوصانا بذلك فأطعناه ولذلك تعرضنا للمصيبة؟ طبعا لا يجرؤون على ذلك. أما بالنسبة إلي فلا حق لي في التدخل في أموال الآخرين، إنما أوصلت إليهم وصية محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أجيز أي تصرف آخر. لذلك لا أملك إلا القول بأنكم إذا عملتم بهذه النصيحة فستكونون قد أطعتم أمر النبي صلى الله عليه وسلم، لأنني أوصل أمره إليكم، وإن لم تطيعوه فستنقطع علاقتكم بي أيضا. هذا هو القرار النهائي. فعندما يكتب لي مثل هؤلاء الناس بأنك قلت لنا فامتثلنا لأمرك ولم يبق الآن معنا شيء، لا وظيفة ولا تجارة ولا عمل، فأخبرنا الآن ماذا نفعل؟ أرد عليهم عموما أنهم إذا كانت بهم جرأة فليحاربوا الله تعالى وليشتكوا عنده إذا كان لهم حق رفع الشكوى. لا، بل لا حق لأحد أن يرفع الشكوى. لو قبلنا موقفهم هذا لجاز للجميع ممارسة الأعمال غير المشروعة بحجة أنهم سيفتقرون إن لم يرتكبوا الحرام. هل هذه الحجة جائزة؟ لو كانت هذه الحجة مقبولة لجاز الجميع أن يسرقوا ويقطعوا الطرق ويقتلوا ويغصبوا أموال اليتامى، وإذا منعهم أحد من ذلك قالوا له بأنك قلت لنا إن الإسلام لا يجيز ذلك فامتنعنا عنه. ولكن ماذا نفعل الآن إذ إننا خسرنا كل شيء بالعمل بهذه النصيحة؟ لقد نال اليتيم كل أمواله ولكن أولادنا الآن يموتون جوعا، وكنا قد غصبنا أموال فلان وفلان ثم جئتم وضغطتم علينا حتى رددناها إلى أصحابها، ولكن أين حقنا الآن؟ إن حقكم هو ما تكسبه أيديكم، وفيه تكمن كرامة الإنسان، وهو ما اعتبره القرآن الكريم مهنة شريفة. فلابد أن تبدأوا رحلتكم الآن من البداية، لأنكم أنشأتم قصور العيش الخيالية بناء على أموال الحرام التي لا حق لكم فيها، ولقد أخرجكم الله تعالى من هذه القذارة. فلا تمنوا على الجماعة بامتناعكم عن هذه الأموال، بل يجب أن تمتنوا للجماعة أنها أنقذتكم منها. فلو التزمتم هذه النصائح لكنتم أقرب إلى نيل البركات من الله تعالى. أعرف عن حالة إحدى العائلات أنها تعرضت لمصيبة كبيرة لمدة 2
أو 3، ولكنها كانت شريفة ومتسمة بالحياء، فلم تقل بأننا تعرضنا لها لسبب كذا وكذا، بل حمدوا الله تعالى على أنه نجاهم من ارتكاب الحرام، والآن ننتظر ما سيعطينا الله تعالى من فضله. لقد بارك الله تعالى في أعمالهم بركات عظيمة، لدرجة أن مداخيلهم من الأعمال غير المشروعة ما عادت توازي عشر ما يكسبونه الآن بطرق الحلال والمشروع. فهذا الأمر بين ويقيني عندي أنكم لو أصلحتم أنفسكم وأصلحتم طريقة طاعتكم وجعلتموها خالصة لله تعالى، وهذا يعني أن لا تجعلوها مشروطة بنزول أفضل الله تعالى فورا، بل اتركوها على رضا الله تعالى. فلو تركتموها على رضا الله تعالى فلن يضر ابتلاؤكم بالفقر بإيمانكم، بل ستشعرون باللذة فيه وتنعمون بحالة روحانية عجيبة، إذ يكسبكم هذا الشعور لذة لأنكم صرتم فقراء من أجل الله تعالى، وترضون في هذه الحالة بما يرزقكم الله تعالى لكونه مالكا. لو حافظتم على هذه الروح فيكم لانحلت جميع مشاكلكم بفضل الله تعالى. أعود إلى الموضوع وأقول للإقطاعيين الذين يخشون من تحول عقاراتهم الكثيرة إلى عائلة أخرى عند زواج بناتهم أو أخواتهم فيها بأن عطاء العقارات وازديادها والبركة فيها كل ذلك بيد الله تعالى، كما أن بيده أيضا أن ينقص منها، فإن الله تعالى قادر على جبر الكثير وقادر أيضا على كسر السليم، فلا أحد يعرف كنها أسراري. لن تغني عنكم عقاراتكم التي بنيتموها بمال الحرام أو هي مغصوبة أصلا، فقد تزداد عقاراتكم ولكنكم ستفتقرون إلى البركات والأفضال، وستحل المصائب في بيوتكم، وستعاديكم ذراريكم، وتبدأون بضرب رقاب بعضكم بعضا حتى تتحول إلى لعنة تلك الأموال التي تجاهلتم الأحكام القرآنية من أجلها. وهذا هو الجانب الذي كنت أريد إفهامكم إياه بشكل خاص. أما الأمور الأخرى في هذه الآية فمعظمها يتعلق بالأمور اللغوية اليسيرة التي تسلط الضوء على بعض الجوانب الأخرى، وسأقدم لكم تعليقات بعض المستشرقين إذا كانت جديرة بالذكر. لقد وعدتكم بأنني سأقدم لكم مقتبسا مفصلا جامعا مانعا من كلام المصلح الموعود رضي الله عنه حول القضية، وها أنا أقدمه لكم الآن. يقول حضرته: لقد أعطى الإسلام قاعدة عظيمة لحفظ الأموال، ولم تذكر أي ديانة أخرى شيئا مقابله، وذلك لأن الإسلام حدد أنصبة الورث بما لم يحدد مثله أي دين من الأديان. هذا المقتبس من تفسير المصلح الموعود رضي الله عنه للآية المذكورة. كان حضرته قد أكمل كتابة ملاحظاته على هذه الآيات، إلا أن هذا التفسير لم ينشر لأنه لم يتسن له إكماله، فهذا التفسير ليس شرحا كاملا للآيات، بل هي ملاحظات تفسيرية فحسب. حدد الإسلام أنصبة للورثة ولم يحدد مثله أي دين من الأديان، لا المسيحية ولا اليهودية ولا الآرية ولا أي دين آخر، ولم يراعي أي دين آخر جميع هذه الجوانب. يقولون في أوروبا أن الابن الأكبر يرث جميع أموال أبيه، وفي بعض البلاد يرث الأبناء ولا ترث البنات، وفي بعضها تنال البنات نصيبا من الإرث ولكن ليس هناك اهتمام بالوالدين، وفي بعضها لا تنال المرأة شيئا إذا مات زوجها، وفي بعضها لا يرث الزوج شيئا إذا ماتت زوجته، في حين أنه في بعض الأماكن من إنجلترا وأوروبا تأخذ الزوجة كل تركة الزوج عند وفاته إن لم يكن لها ولد. وهكذا يتم تجاهل جميع الحقوق التي جعلها الله تعالى للأقرباء والأعزاء وغيرهم. कानून ने इजाज़त दे दी है, अगर जमात ने दखल दिया तो कानून एतराज़ करेगा कि तुमने हमारे कानून पर चलने वाले को सजा क्यों दी है। وفي هذا الخصوص أيضا هناك حاجة ماسة إلى توجيه هذه النصيحة، وهي أنه إذا كان أحد يعرض عن أحكام الشريعة متعذرا ببعض القوانين السائدة في البلاد فلا تتدخل الجماعة، لأن قانون البلد يسمح بذلك، فلو تدخلت الجماعة لاعترض القانون متحججا. لماذا عاقبتم من سلك وفق قوانين البلد؟ فلو لم تعاقب الجماعة لسبب هذه القوانين المعينة فلا يعني ذلك أن مرتكبي هذه الأمور لن يعاقبوا عند الله تعالى، فإن الله تعالى لن ينظر
ما إذا كانت الجماعة قد اتخذت إجراءات لازمة أم لا، كما أنه لا يخفف العقوبة أو يلغيها إذا كانت الجماعة قد اتخذت إجراءات ضد هذا الشخص. إن معاقبة الجماعة عبارة عن كراهة هذا النظام للأمر المرتكب، وليس ضروريا بحال أن تكون متناسبة مع نوع الجريمة. فقطع أحد عن الجماعة يكون إظهارا لكراهة ما ارتكب. يحق له أن يسمي نفسه أحمديا، وأنه يؤمن بالمسيح الموعود عليه السلام وبالقرآن الكريم، إلا أنه يكون منقطعا عن نظام الجماعة. ऐसा शख्स जो कुरान के अहकाम को तोड़ता है और सोसाइटी में निज़ाम इस्लाम के खिलाफ बगावत करता है, فليست هذه بالعقوبة المتناسبة مع نوع الجريمة، حيث يقال له أنه تلقى عقابا على ما فعل فهو في مأمن في المستقبل. لا، بل هي ضرورة إدارية مؤقتة فحسب. فمن يرتكب مخالفة الأحكام القرآنية ويتمرد على النظام الإسلامي يكن في بعض الأحيان مجرما ومرتكبا لذنوب كبيرة، لأن التمرد بحد ذاته إثم عظيم. ولم يخالف الشيطان إلا هذا النوع من النظام والقانون. لقد ارتكب التمرد والعصيان، ومنذ ذلك الوقت صار الإثم والتمرد اسمين لمسمى واحد، فلا بد للمتمرد أن يلقى عقابا. فلو أعطت قوانين البلد أحدا بعض الحقوق التي فيها نصيب للآخرين، فلا تحول قوانين البلد دون بطش الله تعالى به. ومثال ذلك في قرار النبي صلى الله عليه وسلم هذا، حيث قال: لعل أحدكم يكون ألحن بحديثه، لا سيما بخصوص توزيع الأموال والعقارات، ويعرض قضيته بشكل يثبت لي أن هذا هو حقه في حين أنه ليس حقه في نظر الله تعالى. أرى أن أمرا كهذا لم يحدث قط، بل ذكر النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذه الاحتمالات إرشادا لنا. ومنها: لو سرقت ابنتي فاطمة لأمرت بقطع يدها، فلا يعني ذلك أنه كان هناك احتمال أن تسرق فاطمة رضي الله عنها والعياذ بالله. وأرى أن الاحتمال المذكور أيضا مستحيل الوقوع، ولكن هذا كان دأب النبي صلى الله عليه وسلم، أنه كان يثير مثل هذه الاحتمالات ثم يجيب عنها من أجل إصلاح الأمة وتربيتها وتثقيفها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فمن قضيت له بحق أخيه شيئا بقوله هذا فينبغي ألا يرضى به ظنا منه أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أعطاني هذا، لأنه من الممكن أنني أقطع له قطعة من النار فلا يأخذها، لأنه لو أكل منها لأكل نار جهنم. فلو لم يكن مثل هذا القرار الممكن وقوعه من قبل النبي صلى الله عليه وسلم يجيز لأحد أكل حق الآخرين، فكيف يجيز ذلك قرار حكومة بريطانيا أو ألمانيا أو باكستان؟ يحتمل أن ينجو مثل هذا الإنسان من بطش الجماعة، إلا أنه لن ينجو من بطش الله تعالى. لذلك من مقتضيات التقوى أن يعتبر هؤلاء الناس من واجبهم أداء جميع الحقوق التي لا يجبرهم القانون على الامتناع عن أدائها ولا يمنعهم من أدائها. فإن مثل هذه القوانين مفتوحة. مثلا يمكنكم في هذه البلاد أن تهدوا عقاراتكم الكاملة لمن تشاءون، فكيف يتسنى لكم في هذه البلاد إذن أن تحرموا من جعل لهم الله تعالى نصيبا مفروضا، متذرعين بأن القانون قد أعطاكم هذا الحق؟ صحيح أن القانون قد أعطاكم ذلك، ولكنه لم يمنعكم من طاعة قانون الله تعالى أيضا. فتجب طاعة قوانين الله تعالى ليس خوفا من الجماعة، بل خوفا من ذلك السيف المسلط على رؤوسكم الذي لن يغفر للمتمرد العاصي. كنت أريد قراءة بعض المقتبسات من كلام المستشرقين في نصف الساعة الأخيرة، وقد حان ذلك الموعد الأخير. ये तो रॉडवेल ने तो सही तस्करा किया है और साथ ये भी कहते थे वाइज प्रोविजन।
إن تعليق رودويل في مكانه، حيث قال إنه قرار حكيم نظرا إلى الظروف السائدة في ذلك الوقت. ليس الأمر مقتصرا على ظروف ذلك الوقت، بل هو قرار حكيم إلى الأبد. ये कह रहे हैं कि उसका कमेंट इसके रिचर्ड बेल की कमेंट ये है कि يفسر ريتشارد بيل ويقول إنه اعتراف بالحقوق. की आयत है जब तफसील बयान हुई थी, हालांकि ये उन्वान है. لعلي تناولت هذا الأمر عند شرحي للآية السابقة أيضا. إنه عنوان للنظام الوصية كله، إذ حوى كل الأمور الأساسية، فلا يخرج جانب من جوانب الوصية من إطار هذه الأصول المذكورة في الآية، وهذا ما ذكرته سابقا أيضا. والفضل ما شهدت به الأعداء. क्या कहते हैं वो मुहावरा कि दुश्मन बोले तो फिर बात के मजा है, हैं? फारसी का क्या मुहावरा है? हाँ, वो भी फारसी में भी है, में इससे मिलता मिलता. वो तो वल फजलो माशहद भाई याद मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ. तो मजे की बात यह है कि ये निज़ाम कानून वसासत जो है. والجدير بالذكر أن القس ويري أيضا لم يعلق على نظام توزيع الإرث هذا تعليقا سلبيا، بل أثنى عليه لدرجة يدهش فيها الإنسان بأن حسن القرآن وجماله قد أوقع بعدوه، فقال: The importance of this reform cannot be overrated. Previous to this, women and helpless children might be disinherited by the adult male heir, and thus be reduced to absolute penury for no fault but that of being widows and orphans. إن الأهمية العظيمة لهذا الإصلاح لا يمكن اعتبارها مبالغا فيها بالنظر إلى ما كان عليه في السابق حال النساء والأطفال الذين لا سند لهم، والذين كان يمكن أن يحرموا من حقهم في الميراث بيد ذكر، أو الذين كان من الممكن أن يتم تقليل نصيبهم من الميراث حتى يصبح عديم النفع. إن هذا الإصلاح قد جاء في مصلحة الأرامل واليتامى من دون أدنى شك. إنه لشيء عظيم مدحه بكلمات cannot be overrated. ولقد أخرج الله تعالى من قلبه هذا الكلام عن القرآن الكريم بأنه كلام جميل ورائع. والآن نبدأ بالأمر التالي، وهو أنني قلت لكم إنني أخصص نصف الساعة الأخيرة يوم الأحد ليتسنى للإخوة طرح الأسئلة بخصوص الدرس. السؤال الأول: لقد تناولتم أمس تفسير الآية الكريمة: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم، سورة النساء الآية السادسة. وأول من أمس عندما بدأتم بتفسيرها وضحتم كل الأمور المتعلقة بها، ولكن قلتم الآن إن قياما يتعلق بالمخاطبين، فهل حصل ذلك سهوا أم أن هناك حكمة من وراء ذلك؟ الجواب: لم أتلقى مثل هذا السؤال من خارج بريطانيا، وجيد أنك أثرته، ولعله ظهر نتيجة جلوسك مع عطاء المجيب راشد ونشأ لسبب التصاق رأسيكما. وهذا الأمر هام جدا، ولو لم يتم توضيحه لبقيت بعض الجوانب مبهمة، ولعل بعض الملمين بقواعد اللغة يعترضون بعد ذلك على أنني ترجمت هكذا خطأ. لم أترجم ذلك خطأ، لم أجد هذا المعنى في التراجم القديمة ولا في تفاسير المفسرين، إلا أنه يناسب سياق الآية وينطبق عليها، وهو يتوافق مع قواعد اللغة العربية أيضا. ولن تفهموا هذا الأمر ما لم أشرحه لكم بكل التفصيل. ये बात जब तक मैं खोलूँ ना, इनको समझ नहीं आएगी. क़यामन का मैंने तर्जमा वही किया था जो इससे पहले दफ़ा. لقد ترجمت سابقا كلمة قياما بما ترجمها المفسرون والمترجمون الآخرون بالاتفاق، أي تلك الأموال التي جعلت لكم قياما، أي أن تلك الأموال مصدر للحفاظ على حياتكم ومعيشتكم. فقد صرف الضمير هنا إلى الأموال، ولكن من هو صاحب هذه الأموال؟ هم اليتامى والفقراء.
और वो माल فعند شرح العلماء لهذا الأمر يصرفون الضمير إلى الأموال، ويتضح من تصرفهم هذا أنهم لا يفهمون شيئا، حيث يقولون قيل لنا أنها أموالكم ثم قيل أنها أموال اليتامى إلا أنها قيام لكم. तो नहीं, मगर वजह जवाब तलाश करते फिरते हैं, साफ पता चलता है कि कोई बात हाथ नहीं आ रही. فما طبيعة هذا النقاش وما الذي يجري هنا؟ और माल यतीमों का है और क़यामन तुम्हारे लिए क़याम है गोया के. سلطت الضوء على هذه القضية وقلت إن المراد منه من هذا المنطلق تلك الأموال التي هي أموال اجتماعية والتي عليها تبنى الحياة الاقتصادية للمجتمع كله. कौम के इक़्तिसादी बका और अहया के लिए ज़रूरी हुआ करते हैं, और ऐसी सूरत में जबकि कसरत से एहतमाल पैदा हो जाए कि बाद लोग जो उन अमवाल. ففي مثل هذه الأوضاع إذا كان هناك احتمال أن بعض أفراد ذلك المجتمع يفتقرون إلى الكفاءة لإدارة الأمور المالية أو التجارية، فهناك خطورة حدوث الخلل في النظام الاقتصادي القومي، ولا سيما إذا ازداد عدد هؤلاء غير المتأهلين. كم كان عدد المسلمين في المدينة؟ ऐसे वाक़यात पेश आए हैं वो इतने कसरत से थे तादाद के मुकाबले पर कि वाक़यतन इक़्तिसादी निज़ाम पर असरअंदाज हो सकते थे अगर वाज़ेह तालीम न दी जाती. رغم العدد القليل فقد وقعت فيهم مثل هذه الأحداث بكثرة كادت أن تؤثر في اقتصاد المسلمين لو لم يعطوا مثل هذه التعليم الواضحة. لذلك فإن المعنى الأول أيضا صحيح، وهو أن الأموال ذريعة لقيام القوم، ولا تعتبر تلك الأموال ملكية فردية لأحد من المجتمع، لأنها أموال اليتامى فهي ملك لهم فحسب. ولا تثار مثل هذه القضايا في المعنى الثاني الذي ذكرته في هذا السياق، بل هو تفسير لهذه الآية من جهة أخرى. पहले फरमाया है इससे पहले वाली आयत है क़यामन वाली, वला तुस्सुफ़ा अम्वालकुम. قال تعالى: لا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. ना दो अल्लती जालल्लाहु लकुम क़यामन, जिनको खुदा ने तुम्हारे लिए क़याम कर, أي التي جعلها الله تعالى ذريعة لقيامكم ثم أطعموهم واكسوهم. उनको सिर्फ पहनाओ और खिलाओ. इसका वो माना भी मैंने लिया कि यहाँ मालिक. فكان أحد المعاني التي ذكرتها هو أن هذه الأموال قد لا تكون أموال اليتامى بل أموالكم أنتم كأفراد أو كمجتمع، وهناك فقراء لا يملكون شيئا ولا يحسنون تدبير شؤونهم، فبهذا الشكل رغم أن هذه الأموال ليست ملكا لهم بل هي ملك لكم، مع ذلك من واجبكم رعايتهم وتأدية حقوقهم الأساسية. وهذا المعنى أيضا متوافق مع المعنى الأول، أي أن الأموال كانت لكم قياما ولكن تجب إفادة الآخرين من خلالها. أما الترجمة التي قمت بها مؤخرا فهي تلك الأموال التي عهدت إدارتها إليكم لكونكم قياما، أي بصفتكم القائمين على إدارة هذه الأموال. إن هذه الترجمة قد تبدو في بادئ النظر بعيدة لغوية عن الكلمات، ولذلك لم يفطن إليها المفسرون، إلا أنها ليست بعيدة لغوية. अरबी ग्रामर के क़वायद के मुताबिक ये तर्जुमा मुमकिन है और बहुत ही आला दर्जे का तर्जुमा है. ولا تحتاج إلى حجة للإثبات، بل هي متوافقة مع القواعد العربية، وهو المعنى السامي جدا، حيث قيل: لا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعلها الله لكم بصفتكم قياما أو القائمين. وبهذا الوصف يمكن أن تعتبر هذه الأموال أموالكم، وقياما منصوبة تبين هيئة أو صفة هؤلاء، وهي أنهم يتحلون بمنصب القائمين. ولسبب هذه الصفة تعهد إليهم مهمة الإشراف على الأموال، ويقال عنها أنها أموالكم، ولكنها ليست في الحقيقة أموالكم بصفتكم الفردية. فهذه الترجمة متطابقة مع قواعد اللغة العربية ومتوافقة مع سياق الآية. अरबी ग्रामर के मुताबिक और इस आयत के सियाक व सबाक और के मुताबिक बिल्कुल बरहक बैठता है.
فحسنا فعلت إذ سألتني عن ذلك، ولكن العجيب أنه لم يخطر ببال العلماء الآخرين هذا السؤال، ولعله خطر ببالهم ولكنهم لم يثيروه خوفا من كثرة الأسئلة، إلا أنه كان ضروريا. فجزاك الله خيرا على ما فعلت. يسأل أمير المؤمنين رحمه الله السيد عطاء المجيب راشد: هل توضح الأمر لك الآن؟ ليس المراد من قيام هنا الأموال، بل الناس الذين يتولون مهمة الإشراف عليها، فجعل هؤلاء مسؤولين للحفاظ على تلك الأموال، ففوضت إليكم هذه الأموال لأنكم قيام، أي تتصفون بصفة القائم على الأموال. السؤال الثاني: لقد ذكرتم في أثناء الحديث عن زمن نزول سورة النساء قول أحد المستشرقين الذي يعتبرها مدنية ويحدد زمن نزول بعض آياتها أيضا، كآية يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، فهل لا تشرحون ذلك لنا؟ الجواب: أولا يجب أن أوضح المناسبة. لقد ذكرت عند تفسير هذه الآية أن القسويري أثار هذا السؤال أن سورة النساء مدنية، كما أثاره المستشرق الألماني نولدكي أيضا أن سورة النساء مدنية ولكن بعض آياتها مكية. لقد نزلت سورة النساء خلال فترة غزوة أحد وبدر الصغرى والكبرى، وخلال الاقتتال مع بني قينقاع، ولكن هذين المستشرقين يقولان إن بعض آياتها لا تتعلق بتلك الفترة المذكورة، بل بعضها يتعلق ببداية العصر المدني، وبعضها نزل بعد هذه الفترة، وهي التي يقول عنها نولدكي أنها مكية. मगर ये दो मुस्तशरिकीन कहते हैं कि इसकी बाज़ आयात इस दौर से ताल्लुक़ नहीं रखती। ففي هذا السياق ذكرت أن نولدكي عندما يقول عن بعض الآيات أنها مكية لا يعني أنها نزلت قبل العصر المدني، بل يريد القول أنه عندما عاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة بعد الفتح نزلت هذه الآيات هناك، لذلك سميت مكية. ولكن أهل العلم الآخرين قد وضحوا الأمر وقالوا ليس المراد من الآيات المكية والمدنية أنها نزلت في مكة أو المدينة، بل يراد به أنها نزلت قبل الهجرة أو بعدها. أهل علم हैं वो बात खोल चुके हैं कि मदनी और मक्की की इस्तिलाह का अब ये माना नहीं लिया जाता कि मदीने में नाजिल हुई या मक्के में नाजिल हुई। ये माना लिया जाता है हिजरत से पहले नाजिल हुई या हिजरत के बाद नाजिल हुई। فعندما يقول نولدكي بأنها مكية لا يعني أنها نزلت في مكة قبل الهجرة. كذلك عندما أثار القسويري هذا السؤال فإنه لا يعتبر أي آية منها مكية ولا أنها نزلت قبل الهجرة، بل يقول أنها نزلت في بداية الهجرة، ويبني استدلاله على أمر عجيب وغريب حيث يشير إلى خطاب يا أيها الناس في الآية المذكورة، رغم أن هذا الأمر ليس مصرحا في كلامه. لعل هناك خطأ في المقتبس، إلا أنني أشرح لكم مراده. يريد القول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مداهنا مع اليهود في العصر المكي والعياذ بالله، وكان يريد إرضاءهم، ولكن لما عارضوه تخلى النبي صلى الله عليه وسلم عن الرفق بهم. لذا لابد أن تكون هذه الآيات قبل العهد المدني الذي احتوى تعليم العدل مع اليهود وتم الاعتراف بمزاياهم. यहूद के मुतालिक और उनकी खूबियों का भी एतराफ़ किया गया है, ये ज़रूर पहले की होंगी। मतलब यह है कि अगर तासुब की आंख से देखा जाए أي إذا نظرنا بعين التعصب إلى هذه الآيات وتجاهلنا جميع الحقائق التاريخية، أو إذا لم نفهم عظمة روح الإسلام، يمكن
أن يستنتج أحد من هذه الآيات أنها نزلت قبل العصر المدني، ولكن هذه الآيات لا يمكن أن توضع في أي مكان آخر لأنها مترابطة مع بعضها بعضا في هذه الصورة، وتتعلق كل واحدة منها بما قبلها وبعدها بعلاقة وثيقة. لذلك فمن الكذب والهراء القول بأن هذه الآيات تحتوي على مدح لليهود، لذلك فهي تتعلق ببداية عصر النبوة. كما كانت هناك إشارة خفيفة إلى أمر آخر، وهو كان خطاب يا أيها الناس موجودا في الفترة المكية، حيث استخدم لأهل الكتاب في البداية، ثم ترك واستبدل بخطاب يا أيها المؤمنون ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. فعندما بدأ الخطاب بالمؤمنين أو بأهل الكتاب كان ذلك في مرحلة متقدمة، حيث لم يكن في البداية المتقون ولا أهل الكتاب، لأن الدعوة كانت مقتصرة على نطاق ضيق محدود. لذلك كان التعبير المستخدم هو يا أيها الناس. ولكنني ردا على هذه الفكرة طلبت التحقيق في زمن نزول هذه الآية يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. يعترف القسوري والمستشرقون الآخرون أن هذه الآية نزلت في العصر المكي، حيث لم يتم تحديد فئة معينة، بل خوطب جميع أهل مكة والمشركين بقول يا أيها الناس، أي يا سكان الأرض حيثما تسكنون في مكة أو المدينة، في العرب أم في العجم، إني رسول الله إليكم جميعا. कह दे ऐ बनी नौ इंसान, दुनिया के पर्दे में जहां भी रहते हो, मक्का हो या मदीना हो, अरब हो या अजम हो. فإن نزول هذه الآية في مكة يزيدها نورا ويضفي على هذا الموضوع لمسات جميلة جدا، وهو أنه لم تكن دعوة النبي صلى الله عليه وسلم موجهة إلى أهل مكة فقط، بل كان خطابه إلى جميع بني البشر، ولكن عند مخاطبة بعض الفئات وجهت إليهم التعليم الخاص بهم، فعند ذكر تعليم الشريعة وجه الخطاب إلى أهل التقوى والمؤمنين. और यही अमूमी तालीम थी। जब ख़ास मुखातब हुए हैं बाद में, तो उनको पेश नज़र रखकर भी फिर तालीमात दी गई हैं। كانت هذه الفترة الابتدائية فترة ترسيخ الأصول والمبادئ السامية، وفترة تحمل نبوءات قطعية عن المستقبل حتى تطمئن قلوب بني البشر عند تحققها، ويوقنوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يتكلم من عنده، بل هو مبعوث من الله عالم الغيب. كان هذا هو السبب وراء طلبي البحث عن زمن نزول الآية المذكورة، فعلمت أنها نزلت في الفترة الابتدائية جدا. يطلب حضرته هنا قراءة المرجع من صحيح البخاري. बुखारी वाली ये हवाला सही बुखारी किताब तफसीर से है कि एक मौका पर हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ورد في صحيح البخاري كتاب التفسير أنه كانت بين أبي بكر وعمر محاورة، فأغضب أبا بكر، فلما ذكر ذلك عند رسول الله صلى الله عليه وسلم غضب صلى الله عليه وسلم وقال: هل أنتم تاركون لي صاحبي؟ هل أنتم تاركون لي صاحبي؟ إني قلت يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، فقلتم كذبت. وقال أبو بكر: صدقت. هذه الرواية عجيبة، حيث تقول إن الآية المذكورة قد نزلت في بداية عهد الإسلام، حيث لم يكن عمر قد أسلم ولا الصحابة الآخرون. لقد عرضت أمام النبي صلى الله عليه وسلم قضية تتعلق باختلاف حصل بين أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. قد يحدث مثل هذا الاختلاف الذي رأى النبي صلى الله عليه وسلم فيه أن أبا بكر قد ظلم في هذا الأمر، وتأذى النبي صلى الله عليه وسلم لسبب هذه الشدة التي تحملها أبو بكر، فقال ردا عليها: هل أنتم تاركون لي صاحبي؟ أي هل لا تركتم صاحبي هذا من أجلي؟
لأنني لما أعلنت فيكم يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا فأنتم الذين كذبتموني أما هو فقد قال صدقت. ما أروع هذه الرواية، وسبب القرب المذكور فيها هو لله تعالى، ويستحق ذلك القرب من تقدم إلى التصديق وتحلى بهذه الشجاعة حيث لم يبالي بما يفكر فيه أهل مكة وما الذي يخططون له، بل عرض سيادته ومكانته بينهم للخطر الكبير، وصدق رغم أنه كان متيقنا أن كل سيادته ومكانته ستنزع منه. والآية التي تلاها النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المناسبة هي يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، مما يعني أنه مع بداية نزول القرآن قد ثبتت دعوى النبي صلى الله عليه وسلم أنه رسول إلى العالم كله. لذلك فمن الكذب القول إن هناك تدرجا في شمول الخطاب للناس جميعا، حيث خوطب أهل الكتاب في البداية ثم تضمن الخطاب الأديان الأخرى أيضا. هذا هو الأمر الذي وضحته. والآن هل هناك سؤال من أفراد الجماعة المحلية أو حتى من أفراد الجماعة غير المحلية أيضا؟ لقد قام الآن الدكتور. السؤال الثالث يقول حضرته: أولا يجب أن تعرف بنفسك، هل أنت من سكان ثار باركر أي من إقليم سند بباكستان؟ قال السائل: نعم سيدي. قال أمير المؤمنين: تنتمي إلى منطقة كونزي ولكنك تعيش الآن هنا في لندن؟ قال السائل: نعم سيدي. قال أمير المؤمنين: كما أنك نذرت نفسك مؤقتا لفترة وجيزة فذهبت لخدمة الجماعة في تنزانيا؟ قال السائل: نعم سيدي. قال أمير المؤمنين: حسنا، ما هو سؤالك الآن؟ قال السائل: سيدي، في الأيام الماضية ذكر الإيدز في الدرس، وسؤالي بهذا الخصوص هو أن المسيح الموعود عليه السلام قال أن نوعا من الطاعون سيتفشى في المستقبل، وإذا قلنا إن الإيدز هو نوع من الطاعون وإنه يتعلق مباشرة بالانحلال الخلقي وارتكاب الفاحشة، ولكن الطاعون الأول لم يكن يتعلق بكل ذلك. ثم إذا كان ظهور الإيدز آية على صدق المسيح الموعود عليه السلام، فهل يمكننا القول أن وعد الله تعالى للمسيح الموعود عليه السلام إني أحافظ كل من في الدار سوف يتحقق بخصوص الإيدز أيضا في هذا العصر؟ الجواب: لقد أرسل إلي أحد الإخوة من خارج بريطانيا أيضا هذا السؤال الذي طرحته الآن، وأحسنت إذ ذكرتني به لأنه لا بد من الرد عليه. كانت بداية سؤالك في نهج ما ثم حولته إلى جانب آخر، وكان ينبغي أن يكونا سؤالين منفصلين. أحدهما الإيدز الذي نسميه نوع من الطاعون يتعلق بارتكاب الفاحشة حصرا، أما الطاعون الذي ظهر في عهد المسيح الموعود عليه السلام لم تكن له علاقة بالفاحشة، بل كان يتعلق بإنكار المسيح الموعود عليه السلام. ये बात आप शायद फरामोश कर गए कि मैंने इसको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस से भी बांधा हुआ है जिस हदीस में ये पेशगोई थी. لعلك نسيت أنني ربطت الأمر بحديث نبوي شريف يحتوي على نبوءة أن نوع من الطاعون سوف يتفشى عقابا على ارتكاب الناس الفاحشة. فهمت الآن؟ نعم. इसलिए बेहयाई वाला पहलू भी इसमें मौजूद है. देखना ये था कि ये इनकार. لذلك فإن جانب ارتكاب الفاحشة موجود في هذه النبوءة نفسها، والآن علينا أن ننظر ما إذا كان جانب الإنكار أيضا موجودا فيها أم لا. لقد أكدت نبوءة المسيح الموعود عليه السلام جانب الإنكار هذا، حيث تنبأ المسيح الموعود عليه السلام بنوع من الطاعون ينزل عقابا لسبب رفض الناس مبعوث الله تعالى، ولم يذكر فيها جانب ارتكاب الفاحشة. فإذا استخدم الله تعالى الطاعون الذي يرتبط بالفاحشة ويتفشى نتيجة ارتكاب الفاحشة تأييدا للمسيح الموعود عليه السلام فلا ضير، لأن الله تعالى يستخدم أحداثا طبيعية أيضا آية على صدق مبعوثيه. فلنعتبر هذا المرض أيضا من الأحداث الطبيعية، إلا أنها تستخدم آية مؤيدة لمبعوث من الله. هذا هو الجانب الأول من السؤال. أما الجانب الثاني فلم أكن أهدف عند تناول هذا الموضوع إلى القول أنه لو دخل أحد في الأحمدية فليرتكب ما يشاء من السيئات التي تؤدي إلى هذا المرض ومع ذلك لا يصاب به. मनफिदार में ये मजमून है कि जो चार दीवारी में है वो बचाया जाएगा. ولكن يمكن أن نقول أن هناك صفقة مع الإيدز، حيث إذا دخل أحد في الأحمدية أنقذ من الإيدز، وهذا ما يتضمنه نص الوحي
من في الدار، أي سوف ينقذ من يكون داخل الجدران. ولقد شرح المسيح الموعود عليه السلام هذا الأمر ووضح أنه ليس المراد من الدار هذه الجدران الطينية، بل المراد منها جدران التعليم التي ذكرها في سفينة نوح. ثم ذكر مرات كثيرة أن من يركب هذه السفينة ويكون في داخلها ينقذ من الطوفان، وأن لمن هو خارج السفينة أن ينجو من الغرق. وبهذا المعنى يتساوى أهل البيت بأهل الدار، إذ إن ابن نوح لم ينقذ من الغرق رغم أنه كان في الظاهر من أهل البيت، إلا أنه لم يدخل في البيت حقيقة ولذلك لم ينجو. ولقد تلقيت رسالة بهذا الخصوص من إفريقيا أيضا، وأنقل هنا باختصار ما رددت به عليها. لقد قلت بأن إيماني، وإن كان هذا الأمر ليس مذكورا بشكل قطعي في النبوءة، هو أنه لو كان أحد يرتكب الأخطاء الأخلاقية الفادحة ثم آمن فليس ببعيد أن يحفظه الله تعالى أكثر من غير المؤمنين ويظهر فرقا واضحا بينه وبين غيره. ولكن من دخل البيت ثم كسر الباب وخرج منه فلا وعد لحفظه. उसके ऊपर तो उस गधे वाली मिसाल आती है जो मैं पहले भी बयान कर चुका हूं कि भेड़िया आया. بل ينطبق عليه مثال الحمار الذي ذكرته سابقا أيضا، أنه مرة دخل الذئب إلى بيت أحد فنهق الحمار الذي كان مربوطا خارج البيت، وصاح الديك الجالس على الجدار، فخرج صاحب البيت حاملا العصا فلاذ الذئب بالفرار. ظن الحمار أنه آمن من كل شيء فقطع الحبل الذي كان مربوطا به وخرج من البيت، ولما وصل إلى بعض الحقول تعرض لهجوم الذئاب. فمن يقطع الحبل ويخرج من البيت فلا أمان له، أما الآخرون فلهم وعد الحفظ من الله تعالى كما قلت. जो वादा है वो मैं जैसा कि मैंने बयान किया है, बाज़ दफ़ा एक रहम का और फजल का निशान दिखाया जाता है, और ये تظهر أحيانا آية رحمة الله تعالى وفضله، ولا يستبعد أن يكون ظهور هذه الآية تأييدا للمسيح الموعود عليه السلام وللجماعة، حيث نجا كثير من الناس الذين كانوا قد ارتكبوا مثل هذه الأفعال وكانوا يحملون فيروس المرض أيضا. وهذا ما تأكد لي بصورة عجيبة خلال معالجة بعض المرضى، إذ قد نجا بفضل الله تعالى جميع الأحمديين ولم يذهب ضحية هذا المرض إلا من شد وندر، لأنني كنت أنبههم إلى الاستغفار أيضا، كما أنهم أيضا ينتبهون إليه بأنفسهم. لا يحبذ ذكر أسمائهم هنا، إلا أن هناك بعض الإخوة من إفريقيا الذين تعرضوا لمثل هذا المرض لسبب بعض تقاليدهم الفاسدة. أما المرضى غير الأحمديين فلم يؤثر فيهم الدواء بالكامل، لأنهم لم يكونوا يحفظون حفظا إضافيا بدخولهم الدار. فيمكن أن يكون ظهور المرض بالنسبة للأحمديين بهذه الطريقة. وبما أننا نؤمن بأن معظم الأحمديين بفضل الله تعالى يعيشون حياة التقوى، وبالتالي فإنهم يدخلون الدار، فستتراءى هذه الآية الفارقة بشكل تلقائي في البلاد التي يدخل أفراد الجماعة فيها في الدار حقيقة. هل فهمت الآن؟ جزاك الله. अब तो वक्त थोड़ा रह गया, सवाल आपका अच्छा चले. हाँ, यानी वहाँ चलने की ताकत है तो चले वहाँ. मुश्किल से चल रहे हैं बेचारे. हाँ. السؤال الرابع: إذا كان مبلغ مهر إحدى الأخوات 5000 روبية عام 1964 ويريد زوجها الآن أن يدفع لها مهرها بعد مضي 31 عاما، فكم يجب أن يدفع؟ الجواب 5000، وذلك لأنه لو كان عليه دين فهل يزداد؟ لا، بل سيبقى المبلغ نفسه. إن المهر دين عليك، ولكن إذا طلبتك زوجتك بالمهر ولم تدفعه إليها ففي هذه الحالة قد وقعت في الورطة فعلا. جزاكم الله. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان